انا لي ايام وانا وجس في راسي صداع، والعالم الله من الخيبه وقل له فوق. الله مشين الجميل الى بذرته وضاع، والله مشين الثقة في الخائن وفي السروق. تحس بانك غبي وانك سريع الخداع، ينتك صدرك من الغبنه تقول مخنوق. بعض الغباين تحس بحرها في النخاع، ما عاد تقدر تلفت وتقدر تسوق. الطيب ما يثمر الا في طويل الذراع، واللي من الاصل يجري طيبهم في العروق. النذل مهما حشمته مثل صوف الكرام، يبتل هويات سن الشين فيهم خلق. بعض الاوادم رداهم راضعينه رضاع، وابوانهم قبلهم ما فيهم اللي يشوق. فاحرص على الذكر الاول قدر ما يستطاع، ترى التردي طبيعة والمراجل عموم. يجي ذا يكذب وذا يصدق، توارث طباع، تلقى ذا جد السذوب وذاك جد الصدوق. عليك باهل الكرم واهل الصدور الوساع، لو تسام ما في قربهم ما يبل الحلوق. ترى الكرم طايل باع على كل باع، من خلزة والناس واللي فيه جود معشوق. وترى الصقر غير في الهمة وفي الاندفاع، يكفخ على الوكر لو هي قاضبته السبوق. وعليك باهل السطر لو هم فقار انجياع، يخزمون الخشوم وينزعون الحقوق. واعرف ترى الحذفه اللي في دين الشجاع انفع من البندق اللي في دين الذروق.